بقول لك يا صاحبي. اسمع كده الفيديو اللي جاي ده، عشان النهارده احنا هنتكلم عن ناس هم اصل الجمهور واصل المدرج في مصر. اسمع الفيديو. اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من حلقاتنا القويه جدا، حلقاتنا الكويسه جدا اللي انا شخصيا ببقى مبسوط وانا بتكلم فيها. حلقاتنا الكرويه هنتكلم النهارده زي ما انت ما سمعت كده. 2007 كانت البدايه واحنا وراكو حتى النهايه. هنتكلم النهارده عن التراس وايت نايت. التراس وايت نايت بصراحه من وجهة نظري انا، وماليش دعوه باي حد، وماليش اي دعوه باي خلافات او اي حاجه بتحصل. التراس وايت نايتس لولاها ما كانش هيبقى فيه مدرج في مصر اصلا يعني. والكلام ده من زمان، والكلام ده احنا هنحكيه حاليا يعني. اولا بس بدايه تاسيس التراس وايت نايتس 17/3/2007. 17/3/2007 دي بدايه تاسيس التراس وايت نايتس. التراس وايت نايتس من المجموعات في العرب وفي افريقيا اللي ليهم بصمه كبيره قوي داخل المدرج، وده هنشرحه. ما تنساش بس الاول تعمل شير وسبسكرايب ولايك عشان الفيديو ده يوصل لاكبر قدر ممكن. تمام. طيب، انا بتكلم ليه وبقول ان انا دي وجهه نظري انا اللي بتكلم فيها؟ لان انا واحد عشت الاحداث دي وعشت الحاجه دي او شفت الحاجه دي او كنت في المدرج، لان بما ان انا زملكاوي فانا اكيد ان انا هروح المدرج واتفرج على الفيلم. تمام. التراس وايت نايتس لولاها اولا المدرج في مصر ما كانش بالقوه اللي كان موجود فيها. تمام. ولولاها برضو، لولا التراس وايت نايتس كان في حاجات كتيره جدا في الكوره او في المدرج في مصر ما كانش الناس هتعرفها او ما كانتش الناس هتتعلمها. فدي نقطه بس فاصله لازم ان احنا نتكلم فيها يعني، ولازم ان احنا نعطي كل ذي حق حقه. تمام. اولا التراس وايت نايتس المنتميه طبعا لنادي الزمالك، جت فتره من الفترات نادي الزمالك ما كانش عنده لعيبه قويه جدا، او ما كانش عنده لعيبه قويه اصلا. ولولا الوايت نايتس كان زمان الزمالك في درجه تانية، او زيه زي الفرق، او انا اسف جدا ليها، الاتحاد والاسماعيلي والفريق اللي فاقد الهويه. ولكن اهم حاجه التراس وايت نايتس عملتها هي حافظت على هويه النادي. وبالمناسبه الوايت نايت زي ما قلنا او اي التراس زي ما قلنا قبل كده، هو مش شرط ان انت تحضر اصلا يا صاحبي كوره بس، انت بتحضر كوره وسله ويد وطايره وسباحه وكل الالعاب الخاصه بالنادي طالما النادي او طالما اللعبه تحت طائله النادي ده. تمام. ومع الاحداث لحد ماتش بورسعيد ولحد احداث بورسعيد رحم الله شهداء بورسعيد، الكوره في مصر او المدرج في مصر اتغير. تحس كده ان في هزه. ولما حصل الدفاع الجوي رحمة يعني الله يرحم شهداء الدفاع الجوي ال20 شهيد، ولما حصل الدفاع الجوي المدرج في مصر خلاص بقى هش، ما بقاش فيه. ولكن في كامباك حصل في 2021 من خلال جمهور الزمالك او من خلال التراس وايت نايتس او من خلال كورفا سود، ورجعوا تاني للمدرج الناس ديت. وايا كان الطريقه بقى اللي رجعوا بيها يعني، دي عشان بس ناس تيجي تقول لك ايه يا عم دول مرشدين دول مش مرشدين. انا مش بتكلم هنا في حاجه، انا بتكلم ان شكل المدرج يبقى حلو. انا واحد عاوز ان انا وانا بتفرج على كوره اسمع صوت مدرج، اسمع صوت جمهور، ما اسمعش تسكيع الكوره، ما اسمعش المدرب وهو بيتكلم. لا يا باشا، انا عايز اسمع صوت الجمهور. وفي 2021 او 2022 لو انا فاكر كويس، هي عوده للمدرج وعوده لجمهور الزمالك مره تانية. تمام. من خلال بعض الكروبات، كورفا سود، وايت نايتس، ايا كان. وبدا ان هم يعملوا دخلات، وبدا ان هم يبقى ليهم صوت، وبدا ان هو يبقى ليهم يتلموا تاني حوالين الزمالك. وده اللي احنا عايزينه يعني. مش بتكلم انا دلوقتي هو مين اللي بيعلم على مين او مين احسن من مين، لا يا اسطى، اللي احنا عايزينه ان المدرج يبقى شكله حلو بس. واي حاجه تانية نقدر ان احنا بقى نتكلم فيها بعدين كده، نقعد كده في القعدات ونتكلم فيها. بس اهم حاجه ان احنا نحافظ على شكل المدرج. التراس وايت نايتس التابعه لنادي الزمالك هي اكتر جروب حافظ على نفسه وحافظ على هويه النادي وحافظ على هويته هو شخصيا من ضمن جميع الجروبات اللي موجوده سواء في مصر وافريقيا. ولحد دلوقتي
بعض الاشخاص موجودين تحت اي اسم محافظين على هويه النادي، بيدافعوا لهم الحضور الرسمي سواء جوه او بره مصر، سواء جوه او بره القاهره. الناس بتروح وناس بتشجع وناس ما عندهاش مشكله، وده اللي احنا عاوزينه. اللي احنا عاوزين ايه؟ هو ان احنا نحافظ على شكل المدرج، دي اهم حاجه. شكرا جدا ليكم. ما تنساش يا صاحبي تعمل شير ولايك وسبسكرايب للقناه عشان هنقدر ان احنا ننزل فيديوز كتيره جدا، نقدر ان احنا نتكلم في حاجات تخص الكوره بشكل عام. شكرا جدا ليكم، وانا اسف جدا جدا لو كان في اي طلب.